بسم الله الرحمن الرحيم. هنتعرف على بعض الأدوات اللي موجودة في اللغة العربية. أول حاجة من أو من على حسب استخدامها. ممكن تيجي حرف جر، أكلت من الفاكهة. من حرف جر والفاكهة اسم مجرور علامة جر وكسر. ممكن تيجي أداة شرط، من يذاكر ينجح. أداة شرط جازمة بتجزم فعل الشرط وجواب الشرط. يذاكر فعل مضارع مجزوم بالسكون، وينجح جواب الشرط فعل مضارع مجزوم بالسكون. ممكن تيجي استفهامية، من أخوك؟ من تصادق وهي بتسأل عن العاقل. ممكن تيجي اسم موصول، والاسم موصول اللي هو بمعنى الذي. تكرم الدولة أو تكرم الدولة من يتعلم، وبيعرب حسب موقعه في الجملة. تكرم فاعل مضارع، الدولة فاعل، من اسم موصول مبني في محل نصب مفعول به. فاهم؟ وطبعا يتعلم هو دي اسمها جملة الصلة لا محل لها من الأعراب. اللي عندي اللي فيها شغل شوية اللي هي استعمالات ما، خلي بالكم منها بقى عشان دي فيها حدود. ما ممكن ما ممكن تيجي اسم موصول. أعجبني ما قدمته للفقير. أعجبني الذي قدمته للفقير. حد فاكر إعراب ما هنا إيه؟ يعني بتعرف حسب موقعه في الجملة. طيب، أعجبني ما، فاكرين أعجبني الكتاب. قلنا إن الفعل لما يتصل بيه ه ويه وكاف بيعرب مفعول به واللي بعديه فاعل، يبقى ما اسم موصول مبني في محل رفع فاعل. ممكن تيجي اسم استفهام، ما أحب القصص إليك، وهي بتسأل عن غير العاقل. عندي ممكن تيجي اسم شرط، أداة شرط، ما تدخر من مال يفيدك في المستقبل. ممكن ما تيجي تعجبية، ما أجمل الزهور. فاكرين ما في التعجبية بتعرب إيه؟ أيوه برافو عليك، ده تعجبية مبتدأ مبني على السكون في محل رفع. طيب، نافية للفعل لما تخش على الفعل الماضي، ما أحب إلا الصدق، ما بتأثرش خالص في الجملة. ممكن ما نافية للاسم، ما في البيت ضيوف. وفي ما اللي احنا كنا قايلين عليها في حروف الجر الزائدة لو تفتكروا، الما العاملة عمل ليس. ليها شروط معينة كده بيقول لك إنها إيه؟ لازم يكون ترتيب الجملة مبتدأ وخبر. ماشي، وما يكونش فيها إلا. ما الحصول منيعة. الحصول هتبقى اسم ما العاملة عمل ليس مرفوع بالضمة، ومنيعة خبر ما العاملة عمل ليس منصوب بالفتح. طيب لو كان فيها إلا، ما الحصول إلا منيعة، لا يبقى الحصول مبتدأ ومنيعة خبر. في عندي بقى أهم نوعين دول، زائدة كافة وزائدة غير كافة. يعني إيه؟ كافة يعني كأنها زي الحيطة بتمنع اللي قبليها يأثر في اللي بعديها. يعني إيه بالعربي؟ نشوف. إن وأخواتها لو دخلت عليها ما تبطل عملها واللي بعديها يعرب مبتدأ. إنما العدل أساس الملك. إن حرف ناسخ، وما تبطل عملها، والعدل مبتدأ مرفوع بالضمة، وأساس خبر مرفوع بالضمة. في حد شاطر كده بيقول لي هو دايما لو دخلت ما على أخوات إن تبطل عملها في حالة واحدة بس، فاكرينها؟ اللي هي بعد ليت. ليت لو دخل عليها ما من حقك إن أنت تخليها عاملة أو غير عاملة. ليتما السماء صافية، ينفع اخلي السماء اسم ليت منصوب بالفتحة وصافية خبر مرفوع بالضمة، أو السماء مبتدأ مرفوع بالضمة وصافية خبر مرفوع. فاهمة؟ طيب، تاني حاجة، قل وكثرة وطالة دول أفعال ماضية، المفروض اللي بعديها بيعرف فاعل.
قل المال، كثر المال، طال الزمن. فاعل. لو دخل عليها ما تبطل عملها، كانها مش موجودة خالص. يعني بنقول قل فعل ماضي وما أبطلت عملها. إذا اتصلت بحرفي الجر كاف ورب. ربما صديق أنفع من شقيق. رب حرف جر شبيه بالزائد وما أبطلت عملها. صديق مبتدأ مرفوع بالضم. اتفقنا؟ طيب. زائدة غير كافة. يعني إيه؟ هي موجودة بس اللي بعديها بيعرب عادي كأنها مش موجودة. يعني كأن ما هنا هوا مش موجودة خالص. امتى؟ إذا اتصل بحروف الجر من وعن والباء. عما قليل، عن حرف جر، وما زائدة غير كف، وقليل اسم مجرور بالكسر. من وعن والباء لو دخلت عليها ما كأن ما دي هوا مش موجودة خالص، واللي بعديها بيعرف اسم مجرور. برضو في بعض الظروف، مش كلها، قبل وبعد ودون. انتوا عارفين عادة اللي بيجي بعد الظرف يعرف مضاف إليه. رجوته الحضور دونما تأخير. دون ظرف وما زائدة تأخير مضاف إليه مجرور بالكسر. إذا لو اتصلت بيها ما برضو ما زائدة ما بتأثرش في الجملة خالص. هي أصلا إذا تعتبر إن هي أداة شرط غير جازمة. طيب نشوف مع بعض كده. بين نوع ما في الجمل التالية. الطلاب فهموا ما جاء في الامتحان. ما هنا فهموا الذي جاء. ما هنا اسم موصول. جميل. ما تقدم من خير تجده. اسم شرط أداة شرط. ما بلدك استفهامية. ما أجمل النجاح تعجبية مبتدأ. ما أهمل المؤمن عمله نافية للفعل. آمنوا كما آمن الناس. يا ترى حكايتها إيه دي بقى؟ خلي بالكوا عشان دي اللي بتلخبط. كما آمن. الكاف حرف جر. هل يا ترى ما لما بتخش على الحرف الجر الكاف بتبقى كافة ولا غير كافة؟ شوف كده مع بعض عشان نفتكر. اهي إذا اتصلت بحرفي الجر الكاف أو ربة بتبقى كافة، يعني اللي بعديها جملة جديدة. يبقى نشوفها كده اهي. يبقى آمنوا كما آمن، يبقى دي زائدة إيه؟ كافة. اللي بعديها جملة جديدة خالص. آمن فعل ماضي والناس فعل. إنما المؤمنون إخوة. إن حرف ناسخ. ما دخلت عليها أبطلت عملها. يبقى المؤمنون مبتدأ. يبقى ما كافة زائدة كافة. قل وكثر وطال لما يخش عليها ما تبطل عملها. قل فعل ماضي وما زائدة كافة وتجد فعل مضارع مرفوع. ربما الامتحان سهل. رب حرف جر. ما دخلت عليها. نشوفها كده مع بعض. مهمة قوي. ادي رب لو دخلت عليها حرف جر تبقى ايه؟ زائدة كافة. برافو. حلو. يبقى انا عندي ربما الامتحان، يبقى الامتحان مبتدأ مرفوع بالضم. عما قليل. ما لما تخش على عن الحرف جر تبقى كافة ولا غير كافة؟ نرجع لها تاني عشان ما ننساهاش. اهي إذا اتصلت بحرف الجر عن تعتبر إنها زائدة غير كافة، يعني كأن اللي بعديها هيعرب اسم مجرور. ماشي. يبقى عما قليل اسم مجرور بالكسر. إذا ما عرفت الحق فالتزم به. إذا أداة شرط وما زائدة هي أصلا ما بتأثرش في الجملة، يبقى هنا زائدة غير كافة. طيب مع بعض كده نشوف استعمالات لا. أكتر واحدة أنتوا بتستخدموها في الامتحان. ممكن لا تخش على الاسم وتخش على الفعل. نشوفها.
لا يكذب المؤمن. ايه رأيكم؟ لا هنا نوعها ايه؟ نافية ولا ناهية؟ لو حد فيكم يفتكر كنا قلنا ازاي نفرق بين لا الناهية ولا النافية. انا عندي لا الناهية بتكون للمخاطب عادة، لا النافية بتكون للغائب. لا الناهية بمعنى الطلب، لا النافية بمعنى الحكاية. لا الناهية ينفع اشيلها واحط بدالها اوعى، لا تلعب في الشارع، اوعى تلعب في الشارع. طب لما اقول لا يكذب المؤمن، ناهية ولا نافية؟ دي تعتبر انها ايه؟ لا نافية، يبقى كأنها ما بتأثرش في الجملة خالص، ويجذب فعل مضارع مرفوع بالضمير. طيب لا تهمل واجبك، لأن هي تهمل فعل مضارع مجزوم بالسكون لأن دي لأن هي. أحب التفاح لا البرتقال، لا هنا حرف عطف، يبقى يعتبر البرتقال معطوف على التفاح منصوب بالفتحة لأن التفاح مفعول به منصوب بالفتحة. لا فاعل خير نادم، دي اسمها لا النافية للجنس، برافو عليكم، وده نوع مضاف منصوب بالفتحة. لا العامل كسول ولا العاملة، أنا عندي لا دي نافية للجنس بس ملغى عملها، والعامل مبتدأ مرفوع بالضمة، وكسول خبر مرفوع بالضمة، والعاملة معطوف مرفوع. طيب ادي انواع لا اللي موجودة عندنا. حلو. عندي اللام بقى، اللام فيها حاجات مقررة عليك وحاجات مش مقررة عليك. أول حاجة عندنا لام القسم، والله ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن. حلو. والله لا أساعدنه، اللام دي بيسموها لام القسم، ما بتأثرش في الجملة. بس خلي بالكم احنا عندنا الفعل المضارع لما يتصل بنون التوكيد بيبقى فعل مضارع ماله؟ مبني على الفتح لاتصاله بنون التوكيد. لام الابتداء، لأنت صديقي، ما بتأثرش في الجملة، لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله. لام التعليل ينفع أشيلها وأحط بدالها كي، اجتهد لتنجح، اجتهد كي تنجح. لام التعليل بتنصب الفعل المضارع، فعل المضارع منصوب بالفتحة. لام الجحود، ايه لام الجحود دي؟ لازم يكون قبليها كون منفي، كان منفيا، ما كنت لأكسل، وأكسل فعل مضارع منصوب بالفتحة. لام الأمر، ليلزم كل إنسان حده. حلو. لام الأمر بتجزم، يبقى يلزم فعل مضارع مجزوم بالسكون. في عندنا واقع في جواب لو أو لولا، دي مش عليكم. لولا الله لهلكنا، لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير. اللام حرف جر، الحمد لله اللام حرف جر، والله لفظ جلالة اسم مجرور وعلامة جر وكسر. يا لعظمة الخالق، ده بيسمونه نداء تعجبي، اللام حرف جر وعظمة اسم مجرور علامة جر وكسر. اللام المزحلقة دي مش عليكم، هي بتيجي في الخبر وما بتأثرش في الجملة. هي جت مرة في امتحان تانية ثانوي أيام ما كان ثانوية عامة، كانت الجملة إن الدنيا لربيع. في كتير قوي اتلخبطوا وقالوا لا ربيع اسم مجرور بالكسر، لكن اللام دي بيسموها لام مزحلقه، ما بتاثرش خالص في الجمله، وهي نوع من انواع التوكيد، وتعرب خبر ان عادي مرفوع بالضم. لام التوكيد لقد ذكرت. طيب هناخد مع بعض ان شاء الله مره تانيه تدريبات على كل اللي احنا اخدناه ان شاء الله. ربنا يوفقكم، وانا اسف ان صوتي ضايع، بس عشان ما اخرش عليكم الحاجه فانا اضطريت ان انا انزل لكم بصوت الضايع ده. ربنا يوفقكم ان شاء الله.